السلام عليكم. اليوم بنسوي بيض بالمايونيز. يعني إذا في أحد جاي في الليل ما في شيء، أسهل شيء يقدر يسوي وأسرع شيء بيض المايونيز. المقادير أنا عندي اليوم 4 بيضات. نهرس البيض، نحط عليه ملح، فلفل أسود، جبن، كبشة بهالطريقة، شوية خردل، تقريبا ملعقة صغيرة. أهم شيء المايونيز. المايونيز نبتدي نحط قبشتين، نحط قبشتين ونهرس. إذا احتاجنا زيادة بعد نحط. شوفوا بهالطريقة تهرسونه. يعني شو أقول لكم، أسرع شيء خلص جهز. هاي بتكون حلقة جدا قصيرة. تراولي يباله شوية جبن بعد. يعني تأكدون إنه ما في قطع كبيرة. يعني تشوفوا كيف. وجهزنا، جهز. الحين نروح نسوي لنا السندويتش. هذه جاي في الليل يوعان أو وقت قايم الصبح يوعان، على السريع السريع، ما أخذ أقل من 5 دقايق. السر في هالخلطة إن نحط الجبن. جهزنا. نروح نسوي السندويتش الحين.